السلام عليكم، ياكم جعفر عبد الواحد، وهذه تكملة لمحاضرة الهارت Sounds and Murmurs from new course in clinical history and examination. وصلنا بالمحاضرة السابقة للمرمرز، فخلينا نكمل بين حاليا. من أقول لك مرمرز هو يعني شنو معناته؟ معناته turbulent flow of blood من دي يمشي. المفروض لامينر يمشي هيك بخطوط عدلة وماكو صوت معين، بس من هيك دوامات بشكل دوامات يطخطخ بالحياطين يقوم، او يطخطخ بالفالفز اللي هي incompetent او بيها فد مشكلة معينة، راح يسوي لي هذا الساوند اللي يسميه مرمرز. ما دامنا ذكرنا المرمر، زين السؤال هنا بالارتري مثلا اكو هم مشكلة، اكو اثيروسكليروتيك بلاكس مثلا، واحدة اثنين ثلاثة موجودة بهذا ارتري وتمشي بالبلاد، مو هنا هم راح يتخربط الفلو مالت البلاد. ايش راح نسميه؟ هم حسميه مرمر؟ يقول لك لا، راح نسميه بروي هالمرة. اذا نفس الفكرة، التربلنت فلو اذا بالفيزر راح نسميه بروي، اذا بالهارت راح اسميه مرمرز. اوكي، تربلنت فلو هو. خلينا نكمل. يقول لك انا حقسمه قسمين حسب وين هو موجود. هل اني سمعته خلال فترة السيستوليك بين الاس 1 والاس 2، او سمعته لا والله خلال بعد الاس 2؟ زين، يعني بس خلينا نجيب قلم. اوكي، يعني الاس 2 هنا هم وراها طبعا اس 1، والسايكل نفس الشيء يعني. اذا سمعته هنا لو سمعته هنا، هنا راح نسميه دايستوليك، هنا راح نسميه سيستوليك المرمر. اوكي، فخلنا نجي قسمنا على هذا الاساس، طلع عندي سيستوليك، طلع عندي دايستوليك، بهذا التصنيفات العامة مالتهم. هذا كلهن ملخص اللي راح نحكيه في شويونه. بس بالبداية احنا لازم نسوي مقدمة. اذا يابا تعال انت قول لي، يعني هسه من تقول ejection systolic انت ذن هاي كلهن systolic بس اكو واحدة بان، يعني خلال كل السيستوليك واحدة بس بالفيز مال ejection systolic، واحدة بالليت. يعني ليش الاختلافات يعني؟ طبعا نرجع احنا، تتذكرون من سوينا هذا المخطط ورسمنا هالشكل، قلنا احنا لا هسه نسوي هنا الليزر هذه. قلنا ايش قلنا هنا راح يكون الاس 2، وهنا راح يكون الاس 1. من صار الاس 1 انغلقن ذن الفزل، عفوا ذن الفالفز اللي هي الميترال والترايكاسبيد، صار وراها الايجكشن. اذا هنا هو الايجكشن. يعني من اقول لك اني ايجكشن سيستوليك، يعني شنو اللي يجي ببالك؟ يجي ببالك خلال هذا الفيز، ويجي ببالك شغله لوخ انه الاس 1 والاس 2 راح تسمعهن. ليش؟ لانه بهذا الفيز يعني الاس 1 انت حتسمع اس 1 تسمع اس 2، يعني تسمع وتسمع ويا هذا النوع من السيستوليك مرمر اللي يسموه ايجكشن سيستوليك مرمر. طبعا عندنا هوايه كم خلينا نقول كم مرمر تحت هذا المسمى راح نحكيهن، بس اني الاورتيك ستينوسيس مرمر اريده رأسا يجي ببالكم من اقول ايجكشن سيستوليك مرمر، رأسا هيك من المسلمات اول شي تجي. او تقدر تقول لي اورتيك ستينوسيس وعائلته او عائلته، هذه بعد انتو عرف مني بالعربي. زين، بان سيستوليك لا، بان سيستوليك اريد يجي ببالك الماترال ريجرج، مايترال ريجرجيتيشن. ليت سيستوليك اريد هسه المايترال برولابس. شوف، اورتيك ستينوسيس، مايترال ريجرجيتيشن، مايترال برولابس، ام بي. بينما هنا بالاير، هنا بالدايستوليك اللي راح يصير هنا، انا عندي ايرلي يعني بالبدايه، وحقيقه هو شو يقول لك هنا يقول لك هذه التسميه مالته انه هو early diastolic is misleading، هو راح تلقاه throughout the diastolic وبادئ من البدايه ونازل هيك، يعني throughout لي. هذا اشرح هذا شنو مالته. ارد اول شيء يجي ببالك هو ال الاورتيك ريجرج. هسه انت متى تفتهم وياي فد قضيه انه شلون اميز بيناتهم، يعني ايش وقت اقول يعني اكو فد شيء انا وياك متفقين عليه ما يتوضح، هسه راح اوضحه. هذا اللي فد شيء اللي ما يتوضح هسه راح اوضحه، يعني اصبر لي شوي هنا.
البلمونري ريجرجيتيشن طبعا فكرة. انا ليش دا تشوفونه احنا نحكي دائما وحتى بالتكست بوك مالتكم واي مكان نحكي على الليفت سايد هارت فالفز لان هي الموست كومن هن الاكثر. لذلك اذا تشوفوني اصلا دا احكي انا من اقول aortic regurgitation aortic stenosis mitral stenosis mitral regurgitation دا احكي هندني ما دا احكي مالت الترايكاسبيد والبلمونري اقل دا احكي هنا يعني موجودات اكو ديزيزز وهم راح نتطرق لهن بس هذني مور كمان. زين الميد دايستوليك مرمر لها علاقة بالميترال ستينوسيس حنفسر ليش بس اكو فكرة. يعني هسه عندك ترايكاسبيد وعندك ستينوسيس مالت الميترال وترايكاسبيد ستينوسيس بالميد دايستوليك وهذا بالش اسمه ريجرجيتيشن. فكرة هي كالتالي حتى نفهم هذه السالفة ونحلها من البداية. شلون اني اميز انه سيستوليك ودايستوليك هيجي بسرعة ببديهية رأسا ننطقها. انت من يجي ببالك سيستوليك اريدك تتخيل ايدك ترفعها لي فوق هيك نفس الصفقة مال ايدي ترفعها هيك لي فوق البلاد دا يصعد لي فوق دا يريد يطلع. زين ولذلك اني اسد الفالف اسد هذا المايترال والترايكاسبيد حتى ما اصعد من هنا ومن حتى كله يروح للجسم وللرئم دا اصعد لي فوق دا اطلع. بينما اذا هذا خلال السيستوليك اقلص حتى اصعد. اذا المشكلة اللي راح تواجهني اذا كانت اي فد شيء يعيق هاي الصعدة او دا يخلي يروح الصعدة من هنا مو بمكاناتن يعني مثلا يصعد للمايترال ويصعد للترايكاسبيد وانا اريد هني يطلع للاورتا. اي مشكلة هيك بالصعدة راح تواجهني راح انطقها كفد شيء له علاقة اسمعها اني بالسيستوليك فيز يعني اسمعها كسيستوليك مرمر. اذن اني متفق وياكم اذن القريبات على بعض بس جيب الاصفر حتى نفتهم السالفة هذه. البلمونيك وجوال اورتيك قريبات على بعض وذن البعيدات على بعض اللي هن الميترال والترايكاسبيد. تخيل وياي سيستوليك حاليا دار صعد الدم اني فاذا كان اكو ستينوسيس فهذه اعاقة ضد الصعدة سواء بالبلمونري او بالاورتيك. اذا استنتجنا شغلتين هسه انه اذا اورتيك ستينوسيس انا راح اسمع صوت بالسيستوليك بالمونيك ستينوسيس راح اسمع صوت لان اعاقة ضد نفس الوقت. اذا طلع منا البلاد وطلع منا من اقول لك طلع منا ومنا يعني صعد منا وصعد منا يعني صعد للمايترال رجع لللفت اتريوم ولللفت او للرايت اتريوم رجع عن هيجي. هسه صار عندي ريجيرج الفالف رجع دم المفروض هو مسدود رجع دم. اذا الريجيرجتات ما ذني انا ودا اصعد المشاكل اللي تواجهني. اذا راح اقول انا بالبداية هيجي اخليها ببالي راح نحكي على الاورتيك شو يسموه الاخر المايترال لانه قلنا المور كمن والموست كمن ليصعد الدم اورتيك ستينوسيس انا دا احكي سيستوليك اورتيك ستينوسيس ريجرجيتيشن هيجي سهم بعينك وتتخيل رأسا وياي من هنا ومن هنا هيجي تأشر من هنا ومن هنا يصعد فوق يصعد فوق. اذا من اسمع ريجرجيتيشن هذا خلال الريجرجيتيشن throughout the systolic كاملا راح اسمع هذا الصوت فبان سيستوليك راح اسمع. طبعا هاي كلها راح اشوفها فد شوي ونهم راح اكررها اكثر من مرة حتى تبقى بالبال. والاخر الستينوسيس متضيق حفتحه يلا اطبي فلذلك راح يطلع لي هذا الايجكشن سيستوليك الا من يعبر خلال الاورتا وقلنا ايش وقت يا فيز بالايجكشن اذا يسميه ايجكشن سيستوليك. تعال يابا بالدايستوليك شنو القضية عكس السالفة. بالدايستوليك راح انزل دم من فوق لجوا فاي مشكلة تواجهني. زين يعني مثلا المشكلة اللي حتواجهني انه انا راح انزل من هنا ومن هنا من الاتريمات للفنتركلات. اذا مايترال ستينوسيس اي راح هذه اعاقة. زين اذا المفروض مسدود منه بالدايستوليك ذني اثنين مسدودات شو ذني نزلن والله ريجرجيتيشن.
اذا اللي استنتجناه انا وياكم انه راح نحكي على ذني مرت اللخ، نحكي على ذن الاثنين والتعميم على الباقي. الاورتك من اقول لك يعني وفق هذا، من اقول لك يابا تبدا تسمع مثلا سمعت شي هنا، وين شو بدا يطلع، اي سمعت بهذا دايستوليك، فيجيك واحد من اثنين، حيجيك واحد من اثنين، طبعا واحد من اربعة هن، بس يعني واحد من اثنين نسبة للموست كمان هو الليفت سايد. راح تقول لي يابا تتخيل شنو هسه انت وقاعد تسمع تتخيل شغلتين، نزول فاني المشكلة اما من هنا، اما مشكلة بهذا الفالف دا يرجع، اما اكو هذا الفالف متضيق اللي هو الماترا متضيق، او هذا ايش اسمه الاورتيك دا يرجع. هسه حنجيها بعد بصورة اخرى، هذن الاثنين متضيقات وهذن الاثنين قريبات دا يرجعان. بالسيستوليك بما انه مبديه بحرف اس، فالاورتيك احنا دائما نبدي بالاورتيك، الاورتيك ستينوس، فاورتيك ستينوسز سيستوليك، فاذا اورتيك ستينوسز سيستوليك، بالمونال اذن اثنين واحده بصف اللخ دا تشوفون شلون مسويهن، وتروح على الصفاح الريجرجيتيشن، عفوا الريجرجيتيشن اللي فوق ايدك صعدها اللي فوق. اذا هاي الفكره العامه، تعال وياي هسه نخوض بالتفاصيل. بس تعال هنا بالاورتيك ريجرجيتيشن انا رابطها بفشي دا تشوفه هنا يسموه اوستن فلنت مارمر. هذا نوع من الاوستن فلنت له علاقه بالسيفير اورتيك ريجرجيتيشن، اخذها كلمه عني هسه راح نتاكد منها فد شوي ونحطها كباثوفيزيولوجي. يا انت سمعت مرمر، سمعت سيستوليك ولا دايستوليك؟ طبعا راح تقول لي انه انت وين سمعت سيستوليك لو دايستوليك؟ قول لي الجريد مالته. شنو جريد يعني؟ هو طبعا احنا بعدنا مو اكسبرت، يعني بعدنا طلاب. الاكسبرت يقدر يسمع، اذا سمعها اكسبرت هذا كلش يعني اللي ما ينسمع، او خلينا نقول على مستوانا اذا احنا سمعنا فهذا جريد 3 easily heard، واي واحد يقدر يسمع يعني كطالب او هذا easily heard. زين there is no thrill. thrill يعني شنو؟ يعني ما تحط ايديناتك ايديك تحطها على المنطقة مال الفالف حتحسه يهزك يعني ينخض، فما لقيت الثرل. بس اذا لقيت الثرل loud manual لقيت 3 grade 4 very loud ويا thrill و overall the body يعني the thorax chest wall او wad area راح تقول عليها grade 5 extremely loud heard without stethoscope. هذا بالماشين يعني هذا الصناعي يعني prosthetic valve تسمعه without يعني without stethoscope، تسمعها مباشرة ما يحتاج ما يحتاج لستيثو. والباقيات هذا للاكسبرت. اوكي احنا خلينا نتفق على شغلتين مهمة، 3 easily heard، و4 ويا thrill، 5 ويا all over the body يعني the thorax wide area، و6 بعد هذا ماشين. يعني احنا نلعب على ذن 3 4 5 من تريد تنطي جريد 3 4 5 ننطي بهذا الرينج. اوكي خلينا نطب السيستوليك. والسيستوليك مثل ما قلنا دا صاعد لي فوق، لان انا راح اعيد هذا اللي حكيناه قبل شويه، اعيده واثبته بالبال، لازم يثبت ببالكم وببالي ايضا. اجكشن سيستوليك مرمر، هذا الرسومات مالتين تنحفظ، تشخبطها بيدك، انت تشخبطها تلزم ورقه وقلم، انا شخبطتها ورسمت وحطيتها لكم. لازم تشخبطها بيدك حتى تحفظها. من قلت لك انه بس اريدك خل اغير الاصفر لانه مدى اشوفها اني اصلا. من قلت لك اجكشن سيستوليك انت تخيلت لي راسا قلت لي ايه هذا اللي هنا أنا والله، وهذا ورتيك ستينوسيس اول شيء جاب بالك. من قلت لك بان سيستوليك راسا جاب بالك قلت لي ها والله لا هذا خلال كل هذا الفيز، يعني يجوز حتى الاسوان والاستو ممكن ما ينسمعن يعني، او بس الاسوان ينسمع والاستو يروح، او الاستو ينسمع والاسوان ما موجود بس يطالع، بحيث مثلا بينما مثلا عندنا بالاجكشن سيستوليك هتسمع دب بعد صعده وننزل اللي دا اسويها دب. اوكي راح نسمع كل واحد صوته، بس اريدك مقدما ليت سيستوليك هذا له علاقه هم بالصعده، بس هالمره ما يترى البرولابس، متهطل الصمام بصاير هيجي. انا اسولف لكم عليه، ربطناها ويا منو؟
منو إذا كان يكون ميد سيستوليك كليك. أي هو هذا هيبدأ بهذا الكليك لأنه انطبق الصمام تهطل فصار مثل يعني لأنه متهطل مدندل فالدم راح يصعد لي فوق فيصير هيجي ينطبق يسوي كليك وممكن يسوي وراه ريجرجيتيشن ينفتح شوي الصمام. إذن هذا راح يسوي لي يسموه ليت سيستوليك مرمر فأسمي أسمعه مثلا يعني الصوت مالته الدب يجي دب اوكي سمعت بس شنو او سمعت بالبداية يعني دب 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 يعني ورا فترة عبارة مو رأسا سمعته وياه مثلا هسه يعني تقدر تميزه عن البان سيستوليك اللي هو دب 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 اوكي مبين يعني من اذن اورتيك ستينوسيس وعائلته مايترال ريجيرج وعائلته ومايترال فالف برولابس سيستوليك مرمر ميك سنس ناو وسهله وخلينا بعد شنو نطب بوحده واحده من عندن ايجكشن سيستوليك مرمر شنو قلت لك قبل شوي هنا اورتيك ستينوسيس وعائلته خلي نجي سويه نتعلم يابا وين القاه يقول لك يابا مو بس بالاورتكس باثولوجيكال بس انا عندي فيزيولوجيكال هم اي يسموه بالانوسنت مرمر البريء او الفيزيولوجيكال يعني من عندك مثلا سيفير انيميا اي شيء يسموه فلو مرمر يعني عندك مثلا لارج فوليوم دا الطلعه زين لارج فوليوم دا الطلعه برا القلب فهذا هم يسوي لك صوت يسموه فلو مرمر انوسنت مرمر من عندك اثليت عنده براديكارديا وبنفس الوقت عنده لارج ستروك فوليوم ف يطلع عندك بريجننسي هايبر دايناميك ستيت زين يعني شنو اللي اكتشفناه من عد الدم اوتبوت هوايه يعني مثلا اذا انا عندي تخيل وياي اكو اورتيك ريجرجيتيشن تخيل تعال نتخيل سويه هنا أنا هذا اللفت فنتريكل وهنا أنا هذا الاورتا طالع هيك اذا عندي ريجرجيتيشن ورا ما صار السيستوليك رجع فهنا البلد راح يكون هوايه اذا راح يطلع لي ساوند مالت الريجرجيتيشن بنفس الوقت اللي هو وين حلقه ريجرجيتيشن مال اورتا هاي الصفحه من هنا دايستوليك عافيه عشتيتكم اذا هذا دا يرجع هنا راح اسمع دايستوليك مرمر بنفس الوقت اسمع وياه مرمر لاخ اللي هو بس ستوليك الفلو لانه عندي فوليوم كبير رجع وانا اللي راح ارجعه هنا واضخه كله بس ستوليك فيصير عندي يسموه فلو مرمر ايضا هذا باثولوجيكال بس يعني راح اسمعها نسويه وراح نشوفه فدي شوي ونهم وحسب السيفيريتي يابا يقول لك اذا هذا بالبلمونري والاورتيك فانت ايش راح قال لك اذا عندك اي اس دي فبتسمع بالمونري فلو مرمر اذا كان عندك اورتيك كان حكي اصلا اورتيك ريجرجيتيشن حتسمع بالاورتا يعني بالمنطقه مال الاورتا هذا اللي دي يقول لك تسمع الفلو مرمر اوكي يلا يابا abnormal valve pathological من عندك valvular obstruction stenosis صاير عندك زين aortic or pulmonic والموست كمان هو الاورتيك I don't know if it is most common really skip هذه خليها لا تخلوها سبالكم لان هم اكو pulmonary stenosis صراحة السب فالفولار اوبستراكشن يعني شنو سب فالفولار يعني مو هذا الفالف يعني جوا مثلا صار عندي هايبرتروفي اوكي فهايبرتروفيك اوبستراكتيف كارديوميوباثي وهذا اكسنتويتد باي اكسرسايز يعني يبرز اكثر من تلعب رياضه او تسوي فالزافا مانوفر بس هاي تنفخ هيك تبقى حابس الهواء ونافخ زين ايش نسمع هنا نسمع الايجكشن سيستولي خلينا نسمع يلا اوكي دب فتشي فلو مرمر يسموه دا اتكلم على الانوسنت حاليا لان هذا انوسنت فتشي بسيط اوكي ايش عندنا بعد البلمونري خلال اترال سبتال ديفكت
اوكي اوكي. هسه نيجي على واحد واحد. اورتيك ستينوسز اللي هو من يا عائله، طبعا هسه عرفنا انه الجكشن سيستوليك اما يكون فلو مرمر، الانسنت مرمر عادي يعني فيزيولوجيكال بالبيشنت اللي هم قلنا اثليتس وبريجننسي واللي عندهم كاردياك اوتبوت عالي، وقلنا انه اذا اكو ريجرجيتيشن هم راح يطلع اورتيك ريجرجيتيشن او بالمونيك ريجرجيتيشن او خلينا نقول اي اس دي عفوا. زين، راح يطلع لي هذا المرمر. وقلنا انه ارجع وياي ال ال اذا كان اكو فالفولار اوبستراكشن بالستينوسز مال الثيناتين او بالسب فالفولار. فهسه اني بالباثولوجيكال بالاورتيك ستينوسز، بس خلي اسمعه وياكم لان انا حكيت لكم عليه صراحه. again. اوكي، دب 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 دب. خلينا نجيب مالتنا الكرتونة. أنا ما أعرف أسويها، لازم بس شنو تلزمها وتحطها قبالك وتلزم القلم وتسوي واحدة منهن. بس خلي أقرب. أوكي، لا وضحت؟ أوكي، حتى تتدرب عليها. هذا هارش ساوند يكون لاود وانت سمعه اكثر شيء اورتك بالاورتك اريا. يقول لك يابا اذا كان associated with ejection click، فهذا ويا من احنا سولفنا الاجكشن كليك، قلنا هاي راح اسمعها فقط اذا كان stenosis aortic stenosis بس congenital، لان بالستينوسيس الاخر يعني ما راح اسمع الكليك. اوكي زين. علقنا سابقا على انه انت اذا ردت تسمع الاورتيك ستينوسيس احسن شو تسوي؟ يعني انت تريد تسمع الاورتيك اريا شو تسوي؟ lean forward, lean the patient forward with the breath held in expiration حتى تلزق الهارت بالثوراكس او بالchest wall to feel the thrill and hear murmur best. هذا اللي مكتوب هنا. زين، ويا الزمن ايش راح يصير؟ فالف مسدود مقاومة ضد الفنتركل. تتذكرون الفنتركل هذا الهايبرتروفيك اللي راوت لكم فوق بالمحاضرة السابقة؟ خلينا نشوفه ونرجع. خلينا نشوفه اللي هو هذا. تذكروا هذا من موجود يعني شنو؟ يعني ستيف، يعني اسفور. تذكرون الاسفور؟ اوكي خلينا نرجع ونشوف. اذا انا راح اسمع شنو؟ حسمع سيستوليك مرمر، بنفس الوقت بالدايستوليك ليتلي ان دايستوليك قبل الاسوان حسمع الاسفور، لانه شنو من شنو هو جاي الاسفور؟ جاي من ستيف، ورا ما يتقلص الاتريام ينزل الدم يطخ يصطدم بهذا الستيف فنتركل فيطلع لي اسفور. اوكي، هذا الكونسبت اللي ردت اوضحه هنا، انه نلقى هيجي ونلقى هيجي، هذا اثنيناتهم اورتيك ستينوسيس. اوكي، اذا هذا اورتيك ستينوسيس مهم. اجكشن سيستوليك مرمر، اكو وياه ثرل. لازم انت شو تقول للبيشنت؟ اكو وياه راديشن؟ لو ماكو راديشن اي الراديشن هنا هنا بهذه المنطقة. وين؟ اما على اللفت سترنم. خلينا نشوف، اني راسم فتش صغيروني هنا. راديت تو upper right sternal edge اللي هي هذه، suprasternal notch carotid artery. هذا او هذا هسمع بيهم بروي، يعني هو كأنه ما يوصل هناك التربلنت بعد دا يلتف على حول نفس شو اسمه هذا التربلنت فلو. واضحة؟ اذا هذا الراديشن مال اورتيك ستينوسيس واحد من اهم الفايندينج اللي راح تشوفوها. البانسيستوليك مرمر سولفنا عنه.
هو خلال السيستوليك كاملا. اوكي، اي هسه يطلع. فمنو اللي من السيستوليك عنده صعد لي فوق، يعني ماترال ريجرجيتيشن، ترايكاسبيد ريجرجيتيشن، وفي اس دي، يعني بين الفنتركل والفنتركل اكو مو هذا السبتم بيناتهم. هذا تخيله مزروف دا يرجع دم هيك، من يتخلص هذا يرجع منه الدم. زين. اوكي، فهذا هم كنت يعني through out the systolic دائما تسمعه. من الموست كومن هو الماترال ريجرجيتيشن. often loud blowing sound بس hear the apex. احنا حنسولف عنه، يعني هذا مقدمة هيك حاطها اني. بس ترايكاسبيد هم المقدمة مالته انه ذا significant، فاني وياه راح اشوف الليفر يعني pulsatile الليفر مال الجي في بي الفي الويف راح تكون prominent. راح نشوفها هسه. الماترال ستينوسيس خلينا نسمعه، لانه انا قلت لكم بانسيستوليك احنا سويناه دب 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 كاملا، او مرات هيك تسمعون؟ تعال نسمع. بما انه mitral regurg اذن best heard at the apex، يعني الميترال اريا. الراديشن مالته كوبي راديشن اكيد. عندنا راديشن تو اكزيلا. ليش تو اكزيلا؟ تخيل وياي انت قلم احتاج. الراديشن راح يصير هنا هذا الفالف، يعني الفالف شلون خلنا نرسمه هيجي. هذا الفالف، هذا الاورتا هيجي طالع، وهذا الاخ الاخر الفنتركل يعني. فانت الريجرجيتيشن دي يصير على هاي الاتجاه، بهذا الاتجاه اللي هو هذا الاتجاه، يعني هيك يصير بهذا الاتجاه. فراح تشوفها انت بالاكزيلا. اوكي زين. شلون الرسم مالته؟ طبعا هذا مزعج اللون، لازم نروح للاسود او للاحمر. خلينا نشوف هذا احسن. الابيكال بانسيستوليك مرمر راديتو اكزيلا مثل ما تشوفون. ليش اسوشيتد بالاس 4؟ شنو رايكم؟ لان ريجرجيتيشن دا تصعد دم اكثر، دا ينحصر بالاتريوم اكثر دم، رابد فيلنج للفنتريكل، واللي هو راسا يصير عندي السيستوليك مرمر اضافة للاس 3. اوكي، دا نجمع بيناتهم دا تشوفون. وانطفت الكهرباء، اجت الكهرباء. فالفكرة هي ملخصها كالتالي مثل ما قلنا. خلي نسمعه مرة الاخ. بس خلينا نسمعه مرة الاخ. اوكي زين. هذا شنو موضوعه؟ طبعا بس اكو صورة هنا اوضح. هذا مالت بلوينج ان كاركتر. هذه الصورة الاوضح قلت لكم عليها ويا الاس 3، يعني اذا تريدون حتى تفتهمون السالفة. اوكي اس 1 هنا انا عندي، احنا من ينذكر الماترال جرجيتيشن ينحكي ويا الماترال برولابس، لان هو هم تهطل، هم بعدين هذا التهطل يتطور انه يصير ادي ريجرجيتيشن، ينفتح يعني مرات تهطل. سولفت اني سابقا. القلم يحتاج نسولفه، يعني هو بصورة عامة مثل ما قلت لكم هاي الطريقة. وراها ينفتح هيجي. اوكي، هاي الكونسبت العام مالته. ليش اكو ويا اس 3؟ لانه ريجرجيتيشن فالرابد فلو من ينزل بالدايستوليك. اوكي. ويا ميد سيستوليك كليك. اذا ميد سيستوليك كليك ويا هذه القضية. تمام، راح نسولف هسه فد شوي ونهم. ترايكاسبيد ريجرجيتيشن هم يعتبر يعني سيستوليك. when best heard left sternal edge، يعني تقريبا بالمنطقة مالت الترايكاسبيد. if significant it's associated with، احنا سولفناها ويا pulsatile liver and prominent V wave. طبعا هذا الرسم هو مو exactly الرسم مالت الجي في بي، بس انا هيجي لي الاختصار انه الاي والسي والفي. الفي راح تكون prominent اكثر. اوكي، مال الترايكاسبيد ومال الترايكاسبيد regurgitation. اوكي.
هسه ال VSD اللي هو ال ventricular septal defect، انه تشوفون هنا عندنا opening between the left ventricle and the right ventricle، وهذا نتيجة اما اكو infarction وصار هذا الديفكت، يعني infarction يعني ماتت الخلايا اللي هنا نتيجة MI، وراها نتيجة الضغط هنا اعلى من هنا فيدفعها ويطب الدم يقوم يتحول من هنا لهنا نتيجة opening or congenital، يعني هو congenital السبب الثاني. اوكي مثل ما تشوفون congenital وهذا السبب. audible at left sternal border، والراديشن مالتك على طوال الراديشن to the right sternal border. اوكي خلنا نسمع. طبعا عبالك ما ترى ريجيرج اذا تلاحظوا، بس هنا هارش الساوند اخشن يعني. انا البيشنت اخر، خلي عيده. اوكي differential diagnosis، هاي هنا شلون ما يقولوا الشيء بالشيء يذكر of a murmur heard after MI. ورا الام اي شو يصير؟ البابيلاري مسل احتمال انه يعني تتقطع، فشو يصير عندي من بابيلاري مسل هنا هاي البابيلاري مسل هياته تخيله مقلوب هذا، فهذا الفنتركل زين، هنا هذا اللفت فنتركل وهنا اللفت اتريوم، يعني كانما تقالبوا تتباوعوا من جوا لفوق هيك، وهاي البابيلاري مسل وهاي الكورد تندني، كوردي تندني عفوا، انقطعا لمشكلة هنا، فحيصير عندك شنو incompetent valve، هذا الفالف راح ينفتح يصير عندي ريجيرج. اذا acute mitral regurgitation يصير عندي associated may associated with MI نتيجة البابيلاري muscle rupture. functional mitral regurgitation left ventricular dilatation، لانه اللفت ventricle يصير له dilatation بدا يتقلص زين فيتوسع، وتوسعه راح يؤدي الى الانيولار دايليتيشن، فبالتالي فانكشنال يعتبر ويصير عندك ريجرتيشن الانيولار مالت المايتال، فيصير عندك ريجرتيشن. وشنو بعد البريكارديال راب، مع كلنا احنا حاكيين هذا ادد ساوند يعتبر يعني نتيجة انفلاميشن، وكانما شو يسموه البريكارديوم واحد دا يحتك بالاخر، لاير دا تحتك بالاخرى، فدا يطلع لك الراب. تحفظ جيدا هذه، ويا الامايش تلقى قول ليش القى بريكارديال راب، احتمال البابيلاري مسل تتشلع فيصير عندي ريجرجيتيشن، احتمال الدايليتيشن مالت هذا هم نتيجة الام اي طبعا مالت اللفت فنتركل يوسع لي الانيولار هاي الرينج يوسعها مالت الفالف فيصير عندي ريجرجيتيشن. ليت سيستوليك، الليت سيستوليك مثل ما احنا مسالفين سابقا على انه بالبرولابس دا يصعد لي فوق، وراها يصير عندك الريجرجيتيشن يصعد لي فوق هيجي، فتسمع اكو ميد سيستوليك كليك ورا اوكي نتيجة الريجرجيتيشن. واضح هو هذا وسولفنا اكثر من مرة تمام. هسه نجي على الدايستوليك. الدايستوليك يعني من هنا وهاي المنطقتين، بس احنا اذا تكتب مثلا ترسم هنا اسوان فانت هنا شغلتين عندنا اللي هو الايرلي دايستوليك مرمر، وقلنا اول شي يجي ببالنا خليه يجي شنو، احنا دا ننزل من فوق، فاني اما ستينوسيس، والستينوسيس ايش وقت يصير عندك من ايش وقت يبين انه اني دا يطلع الصوت مالته يتقلص الاتريوم، والاتريوم يتقلص بالاخير لان 70% ينزل من كيفه، واحتاج اقلصه بالاخير الاتريوم حتى اطلع صوت. فاذا اكو ستينوسيس راح يبين ليتلي، اذا مو الايرلي له علاقه بمن بال aortic regurgitation، وهذا صاحبنا المنانه هو الميد دايستوليك مرمر العلاقه بمن؟ العلاقه بالمايترال ستينوسيس، مايترال ستينوسيس واخواته يعني ترايكاسبيد ستينوسيس وهكذا. اوستن فلينت ويا من له علاقه قلنا ويا هذا aortic regurgitation السيفير فورم. فخلينا نسوي رحله بيهن بسرعه. early diastolic اللي هو aortic regurgitation يعني شلون؟ طبعا هذين هاي الاماكن راح تسمع بين، تسمع بالاورتيك، تسمع هنا، تسمع هنا، تسمع هنا، تسمع بكل مكان aortic regurgitation. حتى تسوي اوكسن augmentation خلينا نقول للصوت، هم leaning forward وسوي قرب لي الهارت من اللي قدام. اوكي هذا الفكره، اقربك الهارت للتشست وول حتى تسمع زين.
الفكرة انه هاي يصير هاي regurgitation هنا regurgitant aortic valve best heard left external edge with patient leaning forward inhaled expiration هنا يعني. بس هاي الملاحظة هنا duration of aortic regurgitation murmur is inversely proportional to severity. ايش قد يطول هذا بالregurgitation هو العلاقة بالسيفيريتي مالته. اذا خلينا نحكي على الاورتيك ريجرجيتيشن بالتفصيل. انا هنا اسمعه مثل ما قلنا وراح اسمع بالاورتيك ريجرجيتيشن يعني ايش راح اطلع اني؟ حطلع سيستوليك لانه اورتيك ريجرجيتيشن راح اطلع سيستوليك فلو مرمر زين، وراح اطلع المال بالدايستوليك ريجرجيتيشن. اذا انا عندي اثنين مثلث ونص مثلث ماشي، يعني دب دب كأنه ما هيك زين. للاسف ماكو صوت هنا بس يعني ماكو صوت ما لقيت فشي مناسب احطه هنا يعني كتيبيكال اورتيك ريجرجيتيشن، فخلينا على هذا التمثيل الصوتي مالتنا. اوكي اذا اهم شيء انا اسمعه ورد ممكن مدموج اصلا ويا الاس 2 زين، انه يصير الاس 2 شو يسموه كوايت. سولفنا عليه ايش وقت يكون كوايت، قلنا اورتيك stenosis and regurgitation. شوف شلون بدنا نربط هي هيك القضية، تقدرون هي تتجمع سوية وتقدرون انتم بعد تجمعون اكثر. الاوستن فلينت ما دام وصلنا يقول لك يابا في حالة السيفير اكو سلايد عليه، خلينا نعوفه شوي على الصفحة. significant aortic regurgitation increase stroke volume and it is associated with systolic flow murmur. من يرجع الدم هاي stroke volume اللي راح اضخه هذا يسموه stroke volume، فيسوي لي flow murmur اضافة نتيجة هذا regurgitant blood pouring of blood. اوكي ممكن associated with S3 شو تقولون؟ ممكن. الاوستن فلينت بالسيفير بحالة السيفير، خلينا هسه نستعمل القلم. بحالة السيفير regurgitation ده طبعا انا عندي فالف هذا مفتوح سدايستوليك لانه، فهذا بالسيفير راح يجي يطخ هنا بهذا الفالف يسموه الريجرجيتنت طبعا جت، حيجي يطخ هنا كأنما يضغط عليها ما يخليها مفتوحة زين، فيسوي لي relative mitral stenosis زين. فدا يقول انه ميميك الميد دايستوليك رامبل اوف mitral stenosis زين. احنا عندنا رامبل يسموه ذاك، احنا بعدنا ما ماخذين mitral stenosis اللي هو الميد دايستوليك، بس يعني الفكرة مالته انه عباك حيسوي لي ميد دايستوليك، فراح تشوف انه تسمع شو يسموه مالت الدايستوليك الاري دايستوليك، بس بنفس الوقت وراها يزداد عبالك رامبلينج ساوند يصير نتيجة الستينوسيس دا يصير. بس الفيتشر مال اذر فيتشر مال ماترال ستينوسيس ما راح تلقاها، يعني هو صح عباك دا يسوي لي ريلاتيف ماترال ستينوسيس بس ما تلقى فيتشر مالت الماترال ستينوسيس. اوكي هذا الملخص مالت الاوستن فلينت، وانت تسمعه لانه هي بالمايترال له علاقة بالمايترال، فاحنا حنسمعه بالمايترال اريا. اوكي نفس الفكرة انه دا يجي ودا يضرب هنا دا يسوي دا تخليها متضيقة. pulmonary regurgitation ايضا يعتبر diastolic، يعني is very uncommon بس احنا نسولفه. يعني ايش وقت يصير regurgitation؟ يقول لك من هذا congenital defect of the pulmonary valve او نتيجة المتوسع هذا شو اسمه pulmonary artery dilatation. يعني pulmonary artery وقت يتوسع من اكو ضغط مقابلة، فكأنما البلاد دا يجي يخليه ويا الزمن يتوسع نتيجة hypertension، بس يا hypertension pulmonary hypertension. حنسمع هذا البلمونري regurgitation يسموه جراهام ستيل مرمر. اذا اوستن فلينت وين تسمعه بالسيفير regurgitation، جرام ستيل راح تسمعه بالبلمونري regurgitation زين. اوكي نفس الوقت ما دامنا بعدنا هنا احنا
بالاورتيك ستينوسيس سمعنا اس 4. اورتيك ستينوسيس سمعنا اس 4. تمام. تعال شوف ايش سمعنا بعد. بالمايترال ريجرجيتيشن اثنين سيستوليك، يعني هذا صاحبنا واللي من هنا صاحب الاخر. مايترال ريجرجيتيشن سمعنا وياه اس 3. تنجمع باوع، اذا جمعت السيستوليك راح نسمع بهن الاس 3 والاس 4. منو اسمع بيه الاس 4 اللي يسوي لي ريجيد، منو اسمع بيه الاس 3 اللي يسوي لي ريجرجيتيشن حتى يرجع رابد فلو. اوكي، هاي كأنما فكرة تجميعية سريعة. اوكي، هسه احنا بالبلمونري ريجرجيتيشن سمعنا جرام ستيل. بالريجرجيتيشن اللي هو الاورتيك ريجرجيتيشن سمعنا اوستن فلنت. اوكي، وجرام ستيل because of the hypertension سوالي dilatation هيرجع هذا النوع من المرمر راح نسميه جرام ستيل بهذه البساطة. هسه وصلنا للميد دايستوليك مرمر، واللي قلنا انه هو ميد. ليش ميد؟ يعني ليش مو ايرلي؟ لانه الاورت الاتريوم يتخلص بالاخير، فليت يعني مور ليت، خلينا نقول يعني وصل للميد مو بالبداية يطلع. فميد دايستوليك حتى يطلع الصوت من دا يمر الدم بالستينوست فالف. لابتتر. اوكي، يسموه رامبلنج ساوند. نسمعه. هذا صوت. نسمع هنا. اوكي، هذا غير patient. فاللي دا نسمعه هو شنو؟ هو تتب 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 صعود مثلا. لا. اوكي، بما انه له علاقة بالميترال ستينوسيس فيه best heard as mitral at mitral area. اوكي، ايش وقت associated with open snap؟ لانه هو stenoid valve فممكن associated with open snap. هل congenitally لو حتى لو calcified valve؟ يقول لك هذا مو اورته حتى داري دا سولف لك هيجي. لا، هذا يعني بصورة عامة ممكن تلقى ويا opening snap، وتلقى هذا ويا rumbling sound اللي هو كأنه ماشي يدحرج ودا يصعد هيك. اوكي، الميترال ستينوسيس مهم accentuated by exercise. اوكي، تمام. الكونتينوس مرمر احنا سولفنا عليه سابقا، قلنا اذا اكو most common causes patent ductus arteriosus. خلينا نجي نرسمها مرة لوخ. هذا البن، هذا الاورتا، وهذا البلمونري ارتري. بين الاورتا والبلمونري ارتري اكو هنا عندنا هذه الدكت patent ductus arteriosus ما انسدت. mostly in children بس rare بالادلت ذلك. يعني هذا continuous in character machinery like و louder systolic component بيها. نسمعها، خلينا نسمعها بس قبل ما نسمعها best heard in the second left intercostal space. اوكي، هنا يعني يلا خلينا نسمعها. اوكي، throughout the cardiac cycle. يعني S1 وال S2 اذا تتمعنون اكو صوت الهن بس مغطى ب covered by يعني by this sound كله بقى مثل ما تشوفون هنا. هذا اسمه
آه هذا ملخص اللي انحكى بالمحاضرة كاملا. اوكي، اتمنى كانت محاضرة جيدة ومفيدة، بها معلومات مفيدة. انا وداعدها تعلمت هواية، فيعني هو خلينا نقول مصداق للي احنا متفقين عليه سابقا، واللي قايليه سابقا، انه احنا بدنا نتعلم سوا. فشكرا لاستماعكم، وان شاء الله استفاديتوا. شكرا.